Sinon هاد الدراري هادو اللي شفتهم اليوم كانوا تخرج مهزله، كانوا يبهدلونا لان ما عندهمش ضمير، ما جاوش للكره. هادو جاو يديروا الكولسه، شراو ايطو وشراو الكاميرون وشراو l'arbitre وشراو اللي يلعبوا ضدك، شراو كل شيء. هادو sont capables، هادو جاو يدوا la Coupe d'Afrique après 50 ans، quel que soit. نقول لك جيب le reste du monde ما تربحش. هذه حقيقه، وين ما نروحوش؟ لا، ما نروحوش. شفنا كلش بعينينا. نهضروا على الجزائر، نهضروا على نهضروا على الجزائر ونهضروا على التنزاني ونهضروا على كل الاندية اللي ظلموا ظلموا. ونيجيريا تشوف ضد المغرب، راح تشوف بعينيك واش راح يصرى. المغرب تروح finale والمغرب تدي la Coupe d'Afrique. باش ما نتفرعوش. والحمد لله، انا نقول لك درك من هذا المنبر، الحمد لله اللي ما رحناش en demi-finale. انا فرحان من هذا الباب، ما نلعبوش معاهم. احنا جينا نلعبوا كره نقيه، ما جيناش احنا باش نترافيكيو ونشريو ونبيعوا في الضمائر. هادو ناس يخدموا سيادهم، احنا عندنا كره القدم وبس. الحمد لله خرجنا مع نيجيريا، لعبوا مليح، كثر خيرهم، l'arbitre لعنه الله عليه، point à la ligne. هذا هو، هذه الخلاصه. تفضل عمار. ما عندناش القوه، لان في ظل الكولسه ما بين موتسيبي ولقجع والجماعة اللي راهم معاهم ما نقدروش، ما عندناش un poids في الكاف، لذلك ما نقدروش نغيروا الحكم، والحكم يدير فينا واش يحب ودار فينا واش يحب اليوم، لانه كان مسير، ما كانش مخير، ما كانش عنده الافضلية باش يدير مقابله. حبيت هذه المهزلة تكون في المقابلة الجاية مع المغرب، اذا كان الحكم ثم تبان كل شيء، مع انها كانت مسبقه. اليوم بانت كل شيء. مع كانت مسبقه، ما درنا والو. لازم نكونوا منطقيين لدرجة كبيره، ما نقولوش نديروا احتجاج ونهضروا ونديروا ورقة وتبرير الكاف ولا الفيفا وحنا ما نقدروا نديروا والو. لماذا؟ علاش نحيوا الحكم الصومالي؟ علاش ما وافقوش على الحكم المصري لادارة مباراة المغرب مع المباراة الاخيرة؟ علاش نحيوا الحكام؟ هذه كاف وعندها لجنة ودارت حكام. المنطقية ساعتها. كلهم تهدر ممتازين. تهدر على المنطقي. لا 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 لا، في الكاف، اللي في الكاف كلهم عندهم مستوى، كلهم عندهم مستوى. اللي موجودين في الكاف اختيروا ولا لا؟ اختاروا على حسب كفاءتهم. هما يختاروا الحكم اللي يمشي، ما يختاروش الحكم النزيه. الحكم النزيه حتى اذا كان متوسط يغلط معليش. الحكم اللي يمشي لهم في الخطه، هذا الحكم مشى في الخطه. الحكم تاع تنزانيا مشى في الخطه، وهذا اللي دار اليوم كان في الفار مع تنزانيا ومشى في الخطة في الفار، واليوم مشى في الخطة داخل الملعب. واضحة الامور، واضحة وشوف مدبره وما فيها حتى هذا العالم باسره، العالم كله راه يهدر الكلام اللي راني نقول فيه.